السمك من المأكولات الجميلة والكل بيحبها. النهاردة هنعمله بخلطة جميلة، وازاي يكون مقرمش معاكي من بره وطري وجميل من جوه، بتتبيلة جميلة جدا. معانا سمك متنضف، هو صغير في الحجم. سمك متنضف كويس. السمك الصغير بيكون ما شاء الله مقرمش وجميل. معايا كمية من الثوم، طبعا السمك بيحب الثوم. معايا فلفل اخضر وفلفل احمر. معايا ليمونة متقطعة بقشرها منضفاها من البذر. ومعايا كمان 2 ليمونة بسيبهم، مش بعصر، باخد المية بس. بنزل بالملح، كمون، فلفل اسود، كركم، وبضرب الكلام ده كله مع بعض. هنا دي الخلطة بعد ما ضربناها. هبتدي اعصر 2 ليمونة، باخد عصير الليمونة بس. بقلب الكلام ده كله مع بعض. وهبتدي اتبل السمك بالخلطة الجميلة اللي معانا دي. بتبل الكمية كلها. الليمونة اللي فرمناها بقشرها ما شاء الله ما بتخليش للسمك ريحة زفارة. تبلنا الكمية كلها. هنسيبها في التلاجة لحد ما نعمل طبق رز جميل. هنزل ببصلة متقطعة، وبقلب فيها لحد ما تتحمر وتاخد لون ذهبي. بحمر البصلة لحد ما تاخد لون ذهبي، مش عايزاها تاخد لون جامد علشان ما تمررش معاكي. لو حابة لون الرز يكون غامق معاكي بتضيفي صويا صوص. في ناس بتضيف صويا صوص وفي ناس بتضيف معلقة عسل اسود. انا زودت الرز وتبلت الرز اللي معانا بنص معلقة او بربع معلقة صغيرة كركم وملح وفلفل اسود. وبعلي النار على الرز لحد ما يتشرب ميته، وبعدين بهدي النار عليه لحد ما يستوي. هنعمل التتبيلة اللي هنتبل بيها او اللي هنغلف بيها السمك. معايا معلقتين دقيق بضيف عليهم معلقتين نشا، معلقة كركم او نص معلقة صغيرة كركم. وبقلب الكلام ده كله مع بعض. بزود مية وبقلب الخلطة دي كلها مع بعض. بتكون سايلة معايا بالشكل ده. ببتدي احط السمك، وبعدين احطه اغلفه بالدقيق وبنحمره. طبعا الخلطة دي بتخلي
السمك ما شاء الله مقرمش من بره وطري وجميل من جوه. طبعا ما بتقلبيش السمك لحد ما ياخد لون معاكي وبعدين بتقلبيه. هنا الرز استوى معانا ما شاء الله، بتقلبيه بالشكل ده. رز مفلفل وجميل، ونص معلقة الكركم اللي انا ضفتها ادت للرز لون جميل. زي ما قلتلك لو عايزة لونه غامق بتضيفي لو عندك صويا صوص او معلقة عسل اسود. هنا السمك ما شاء الله، السمك الصغير ده بيكون مقرمش وطعمه جميل. بتقدميه مع الرز وطبق سلطة بسيط بالشكل ده، وبألف هنا. دي وصفة النهاردة، لو عجبتكم ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. واشوفكم في وصفات تانية، وفي حفظ الله ورعايته.